السلام عليكم خوت وخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير والف خير. سمحوا لي بزاف بزاف، اول حاجة على ال retard اللي تندير في القناة ديالي، مابقيتش كنحط فيها، مابقيتش actif فيها بزاف بزاف، ولكن ان شاء الله من دابا غنبدا نكون actif فيها وغادي نبدا نحط لكم فيديوهات ونبدا نحط لكم مواضيع ونشارك معكم بزاف ديال الحوايج. ما عليناش، اليوم جيتكم واحد الفيديو جديد على حساب بعض المكملات الغذائية. حنايا دابا في هذا الوقت ديالنا بزاف ديال الناس كيلتجؤوا للمكملات الغذائية باش كيعاونوا راسهم وكيعاونوا الذات ديالهم باش توقف ويكمل النهار ديالو. يعني الناس كل واحد فين كيمشي كياخذ المكملات، كل واحد منين كيجيبها، كل واحد كياخذها، كل واحد شنو المكملات كيستعمل. اليوم جبت لكم واحد المكملات اللي طبيعية 100%، يعني شي حاجة اللي زوينة بزاف بزاف اللي غتعاونكم وغتعاوننا حتى حنايا، حتى انا غادي ناخذ منها وغادي نستعملها ان شاء الله. وبغيتكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر وتشوفوا البلاصة فين مشيت والبلاصة اللي جبت لكم المكملات، والمكملات اللي صورت لكم معها واحد les produits اخرين من غيرهم اللي زعما كاينه صراحة شي حاجة اللي عجبتني انا بزاف بزاف صراحة، عجبتني وغتعجبكم حتى نتوما. ويقدر يكونوا بزاف ديال الناس فايت ليهم سمعوا على هاد المكملات هادو، ولكن ما عارفينش، الناس اللي قالوها لهم ما شرحوش لهم مزيان. كما قلت لكم بقاو معايا وشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. اول حاجة وثاني حاجة اللي غادي نقولها لكم دائما، بارطاجيو لي الفيديو ديالي وما تنساونيش من اللايكات ومن les commentaires ات الزوينة ديالكم. يلاه ما نمشيوش بعيد وبقاو معايا. معكم باش نوريكم كل حاجة ولاش كتصلح. هذا شامبوان الجانوزي اللي كيصلح للتساقط ديال الشعر اول حاجه. ثاني حاجة كيصلح المشاكل اللي كتكون في الفروه ديال الراس، بحال اللي كتكون عنده الله يحفظ التونيه في الشعر ديالو، راه كيعالجها مع المدة، مع الاستعمال ديالو راه كيعالجها 100%. والناس راه جربوه واستعملوه وشكروه بزاف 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 ديال الناس اللي شكروا هاد الشامبوان هذا. وهنايا غادي نوريكم واحد الحاجة اخرى اللي هي معجون الاسنان. هذا معجون الاسنان اللي غنقول عليه انا صيدلية متنقله، يعني هذا لابد خص يكون عندك في الدار. علاش؟ à part على الفم، à part على المشاكل ديال الفم، كيعالج بزاف ديال الحوايج. المشكل اللي كيعالج عندك الكزيمه كيعالجها، الفطريات اللي تيكونوا في الاظافر كيعالجهم. يعني راه عرفتي بزاف ما يتقال على هذا، بزاف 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 ديال الحوايج اللي ما غاديش نقدر نقولهم دابا، لانه كيعالج بزاف د الحوايج. هنايا كاين هاد القهوة هادي، هاد القهوة اللي زعما كاينه صراحة قهوة كحلة بدون سكر، هادي عرفتي خطيرة بزاف بالنسبة للناس اللي عندهم الكوليسترول في الدم، راه كتهبط الكوليسترول. وحتى الناس اللي عندهم المشاكل ديال السكري كنصحهم بها حتى هي. والناس اللي كيبغيو يطيحوا السعرات الحرارية راه حتى هي كتعاون باش كطيح السعرات الحراريه. انا غادي نجرب وغادي نقول لكم، يعني الناس شكروها بزاف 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 الناس والله العظيم. وهنايا اش نقول لكم، هاد المورينزي، هاد المورينزي هذا اللي مفيد بزاف بزاف. هاد المورينزي هذا كيتكون من واحد الفاكهة سميتها المورينغا، وهاد المورينزي هذا العصاره ديال هذيك الفاكهه، يعني راه تاكل فاكهة directe هو احسن منها. وكيعالج بزاف ديال الحوايج، ما نقولوش كيعالج ولكن كيعاون هو باش كيتعالج بالنسبة للناس اللي عندهم القولون العصبي والجهاز الهضمي وبزاف ديال الحوايج. انا رجعت باش نوريكم هاد القهيوه هادي، شوفوا الساشيات كيفاش دايرين، ساشيات صغار زوينين صراحه، احسن من القهوة ديال الزنقة، انسان احسن من ديك القهوة الاخرى اللي كنديرو حنا في الدار ديما، ماشي الغبرة الاخرى بلا ما نذكر السمية ديالها. وهنايا غنوريكم حاجة اخرى اللي هي السبيرولينا، السبيرولينا اللي كتعالج فقر الدم اول حاجة، كتساعد على التركيز بالنسبة للوليدات الصغار، وكتقوي المناعة، وكتصلح حتى لتساقط الشعر. وكاين اللي كيقول لك راه كتزيد في الوزن، وكاين اللي كيقول لك كتنقص في الوزن. هي كتزيد في الوزن وكتنقص في الوزن على حسب الاستعمال ديالك، يعني كل واحد كيفاش غيستعملها. كاين اللي كيستعملها قبل من الماكلة كتنقص الوزن، واللي كيستعملها من بعد الماكلة راه غادي automatiquement هي غادي تزيد ليه في الوزن ديالو. زعما سبيرولينا راه معروفة بزاف، ولكن السبيرولينا ديال هاد الشركة هادي اللي شي حاجة طبيعية 100%، صراحة طبيعية 100%، اللي كنصح بها اي واحد ياخذها. سبيرولينا خاصها تكون عندنا في الدار. كما شفتوا اخوتي وخواتاتي على المكملات اللي وريتكم وعلى les produits اللي وريتكم، شي حاجة اللي زعما ساعة زوينة بزاف بزاف بزاف. غير هو اللي واحد الحاجة اللي بغيت نقول لكم، اللي بغى شي حاجة وبغى ياخذ من هاد المكملات ولا بغى يدخل معايا، قيدوا معايا حتى انا كما تقيدت انايا في هاد الشركة هذه. نخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالي في الرابط، واللي بغى شي حاجة راه يتواصل معايا وانا غادي نجيبها ليه، ولا هو يمشي براسو ديك الساعة باش نقيدو يكون عنده واحد الكود ديال البرومو ديالو هو خاص به، راه غيمشي يتقدى السلعة ديالو بالثمن باش كياخذها اي واحد داخل هاد الشركة هادي. يلا ما تنساونيش دائما من ال partage ومن اللايكات ديالكم، وشكرا لكم بزاف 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 بزاف، شكرا لكم، السلام عليكم.